أسعد الله أوقاتكم. اليوم راح أخذكم إلى جولة داخل السوق القديم في كرماشان، زين، حتى أشوفكم عراقة السوق والمهن القديمة اللي محافظين عليها. كانوا يسعون للحفاظ على المهن القديمة. ئیمە ئیسە لە شاری کرماشان لە ناو بازاری کەون کرماشان زەهرە زەنگەنە. برای فروش عمده. بکە وارد بکە. بوار برادر بوار. آه. وارد بکە دەردەکرا. آه. یه لحظه ببخشید. تمام نه فیلم. أسعد الله أوقاتكم، وياكم زهرة زنقنة من السوق القديم، السوق القديم مال كرماشان واللي اسمه بازاري كام. احنا وياكم من السوق القديم، وهذا السوق القديم باقين به مثلا بس الندافين، يعني المهن القديمة. زين، شوفوا الندافين، هذا كله ريش، لأنه تعرفون الكرد سابقا ولحد الآن هذا الأكياس البيضة ريش، ينامون على مخاديد ريش. هنا يبيعون الشراويل، هذا هم نداف. احنا موتوها المهنة مال الندافة، قتلوها. شوف هم شلون غيروها. سلام خويد. هسه احنا بالسوق القديم، شوفوا المهن القديمة ليش هيجي ما أدري، واحد يصفن يعجز. هسه هذا السوق كله للندافين، يعني واحد حتى ينقهر من يشوف مهن دا تجون وتموتوها هيجي على الخالي بلاش. وياكم زهرة زنقنة من إسالة كرماشان. شوفوا هاي المهن القديمة، هذا كله لبات، هذا كله لبات. أنا لقيت خوش أشياء راح أشتريهن. يا قيمتي كان؟ هفتاد؟ آه. یه هن و چنیگه؟ اوانه یانه. آه. بارسگان. نه، هن شوانه. اوانه 800. 800 700 بلا عکس بازارەکە گرم و ئەمجاتیام خۆ نانێگرم. هسه احنا وياكم بعدنا بالسوق القديم. وياكم زهرة زنقنة. هذا المحل ايش قدوته؟ شوفوا، بس اللي يشوفه يقول هذا السوق ما حد يجي بيه، ما يشتغل. هلا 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 هلا، شوف ايش لقيت. سلام. شوفوا هذا سوق للندافين. شوفوا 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 شوفوا، هاي لقفتهن، لقفتهن راح اشتري في شي. هلا وهلا وهلا، وين باع الندافين سوقهم. راح اشتري هذا اللحاف. شوفوا اي احنا بس يطلع موديل جديد الكل. شوفوا هذا لحاف ناقش عليه يا علي. هاي فراشة، شوفوا ايش ناقش. سلام خويد، حالة خوا تبلیغات ستيام بس. شوفوا هذا اني كانت وياكم زهرة زنقنة من السوق العتيق او السوق القديم، سوق كرماشان القديم. زين، بعض مهم. شوفوا وياكم زهرة زنقنة من سوق كرماشان القديم. شوفوا الندافين، هذا سوق كله للندافين تقريبا وللخياطين. زهرة زنقنة.